هاد الفيديو هذا أو أهم وأول حاجة غادي نقولها أنه مكيعوضش المعلومات اللي كاينين في المقال. المقال فيه مجموعة ديال المعلومات الترتيب ديالهم. أنا فقط غنديرو إسقاطات ديال هادوك المعلومات على الخريطة باش نفهمو التوزيع الجغرافي اللي كاين وباش نفهمو العلاقة بين كل دولة ودولة أخرى، وحتى هاد المعلومات هادو فاش غنحطوهم على الخريطة غادي نبقاو ديما عاقلين عليهم ومغاديش ننساوهم. البداية غتكون بهاد الخريطة هادي اللي فيها تقريبا كاع الخطوط ديال النقل ديال الغاز اللي تكلمنا عليهم في المقال. أول خط تكلمنا عليه هو النقل ديال الغاز من روسيا مرورا بأوكرانيا، ومن بعد أوكرانيا كتوزع هداك الغاز في أنابيب وحداخرى على بقية ديال الدول ديال أوروبا. إننا هاد الخط هذا فيه جوج ديال هو مكون من جوج ديال الخطوط سويوز، وكاين الخط الثاني اللي هو أوزجورود، وهاد جوج ديال الخطوط كيلتقيو في أوكرانيا ومن بعد كيما قلت من أوكرانيا كيمشيو لبقية الدول ديال أوروبا. المشكل اللي كان هو أنه أوكرانيا كان فيها رئيس خاضع تماما للإدارة ديال روسيا، يعني اللي قالوا عليه هو اللي كيديرها. وكان حاجة واحدة أخرى أنه كيمنع أي تقارب ما بين أوكرانيا وما بين الدول الأوروبية أو الولايات المتحدة الأمريكية. الشعب ديال أوكرانيا غيبدا يشوف أنه إلا كانوا قرابين لأوروبا وعلاش لا يكونوا عضو في الاتحاد الأوروبي، الوضعية ديالهم غتكون حسن من الوضعية الحالية ديالهم حيت هما قرابين لروسيا. دونك شنو غادي يديرو؟ المهم بطبيعة الحال المساعدة ديال التدخلات الخارجية غادي تنوض واحد الثورة في وسط أوكرانيا، وغادي يهرب الرئيس الأوكراني وغادي يمشي لروسيا كيف ما شفنا في المقال. من بعد غادي تنوض روسيا وغادي تجي وغادي تحتل جزيرة القرم وغادي دير استفتاء شكلي، وفي الآخر غادي تقول بأن الأغلبية ديال الناس اللي كاينين في هاديك الجزيرة صوتوا على أنهم بغاو الجزيرة ديالهم تنضم لروسيا، ومن بعد غادي يضموها لروسيا. من بعد هضرنا على خط واحد آخر اللي هو المجرى الشمالي أو السيل الشمالي، واللي قلنا أنه كاينين فيه جوج ديال الخطوط اللي هو نورد ستريم 1 و نورد ستريم 2 بجوج بهم. هادوك جوج ديال الخطوط غادي نوريهم لكم. هادوك جوج ديال الخطوط كيجيو من روسيا وكيدوزو من هنايا وكيدوزو من هاد البحر هذا اللي هو بحر البلطيق، ومن بعد كيمشيو لألمانيا مباشرة. يعني مكيدوزو من حتى شي دولة ولا من حتى الأرض ديال حتى شي دولة، كيجيو من روسيا مباشرة لألمانيا من هاد البحر هذا. الخط الأولاني قلنا أنه ديجا كامل خدام، غادي نوريه لكم في واحد الخريطة أخرى. هنايا غادي نشوفو هادوك الخطوط بزوج بيهم. هنا كاينة روسيا اللي هي النقطة ديال الانطلاق، وهنا كاينة ألمانيا اللي هي النقطة ديال الوصول. بالخط الأزرق كاين الخط الأول اللي هو ديال السيل الشمالي. هاد الخط الأول هذا خدام من سنوات وكينقل ما يعادل 55 مليار متر مكعب سنويا ديال الغاز من روسيا لألمانيا. من بعد غادي يبدا الإنشاء ديال واحد الخط واحد آخر اللي هو من المفروض أنه يكمل في 2020 وحتى هو اللي هضرنا عليه في المقال اللي هو السيل الشمالي زوج. هاد السيل الشمالي زوج هو تقريبا بحال الأول وكيدوز من نفس البلاصة تقريبا لاصق عليه وكيدير نفس الخدمة، وتا هو كينقل نفس الكمية اللي هي 55 مليار متر مكعب. يعني بجوج بهاد الخطوط هادو فاش غيبداو يشتغلوا في سنة 2020 اللي هي هادي غادي يعطيونا تقريبا 110 مليار متر مكعب سنويا ديال الغاز اللي غادي يتنقل من روسيا لألمانيا بلا ما يدوز من حتى شي دولة، كيدوز فقط من الأعماق ديال البحر البلطيق اللي هو هذا وكيمشي مباشرة لألمانيا. وبطبيعة الحال في هاد العملية هادي شكون اللي مستافدة روسيا ومستافدة ألمانيا. ألمانيا غتولي تلعب دور مهم بزاف وغتولي هي البوابة ديال الغاز الروسي اللي كيجي من الشمال، وهادشي هذا من بعد غادي نتكلمو عليه في مقالات وحدة أخرين، لأن كما قلنا أي دولة فاش كتكون هي المعبر ديال التجارة أولا ديال النقل ديال مصادر الطاقة كتكون دولة مهمة حتى شي واحد ميقدر يخسر لها الخاطر ديالها. هنا غادي نمشيو نرجعو للخريطة ديالنا وغادي نشوفو مشروع واحد آخر اللي هو كان مشروع ضد في روسيا. هاد المشروع هذا سميتو نابوكو،
وكان اقتراح ديال أوروبا وديال الولايات المتحدة الأمريكية، وكانوا بغاو يديروا شراكة مع تركيا ومع دول ديال وسط آسيا باش ينقلوا الغاز من هاد الدول ديال وسط آسيا اللي هو الخط الأحمر اللي كتشوفوه، ويدوزو من هاد البحر أو البحيرة ديال قزوين اللي هضرنا عليها في المقال، وغادي من بعد يدوزو من تركيا اللي هي هادي، ومن تركيا غيدوزو لبلغاريا، ومن بلغاريا غادي يدخلو لأوروبا. كاين عندي خريطة وحدة أخرى فيها هاد الخط هذا واضح مزيان، غادي نمشيو نشوفوها ونرجعو من بعد. الخريطة هي هادي. إلا قريتو في المقال الأول كنت هضرت على الدول اللي عندها احتياطي كبير ديال الغاز الطبيعي، ومن بيناتهم كان تركمانستان. هاد الدول هادو كازاخستان، أوزباكستان، تركمانستان وأذربيجان كاملين عندهم احتياطات مزيانة ديال الغاز الطبيعي. أمريكا باش تقنع الاتحاد الأوروبي ولا أوروبا بصفة عامة أنهم يتخلاو على الغاز اللي كيجي من روسيا، خصها تعطيهم البديل. ميمكنلاش تقول لهم متبقاوش تاخدو الغاز من روسيا ومن بعد دبروا راسكم، لا، خصها تعطيهم البديل، والبديل خصو يكون غاز بنفس الجودة ديال الغاز الروسي، وخصو يكون بثمن على الأقل يكون بنفس الثمن ديال روسيا إلا مكانش قل منه. المشكل اللي كاين هو غادي تقول لي واخا قلنا بلي راه أمريكا من أكبر المنتجين ولا أول منتج ديال الغاز الطبيعي، إذا نشدو تصيفطو لأوروبا. العملية ماشي بهاد السهولة هادي، أنا نشرح لك علاش. أمريكا باش تنقل الغاز ديالها من أمريكا حتى لأوروبا خصها أول حاجة تدخلو لواحد المصنع وتحولو من الحالة الغازية ديالو للحالة السائلة، ومن بعد تشدو وتشحنو في واحد الناقلات ديال الغاز كبارين يكونو مصاوبين لهاد الغرض هذا، وهادوك الناقلات غيشدو الطريق من أمريكا وغادي يمشيو حتى لأوروبا. بطبيعة الحال فاش كنقول الطريق ماشي كيكونوا بزاف ديال المخاطر، كيكونوا بزاف ديال الحوايج، هادوك لي ريسك كيكونوا تهمو بالفلوس. ومن بعد فاش غتوصل هاديك الناقلة لأوروبا خصها تخوي هداك الغاز ويعاودو يحولوه في شي مصنع في أوروبا ولا في بزاف ديال الدول في أوروبا من الحالة السائلة ديالو للحالة الغازية عاد يمكنلهم يستهلكوه. هاد العملية كاملة أكيد أنها غترفع من الثمن ديال الغاز، مغاديش تقلل من الثمن ديالو، حيت روسيا كتقولك أنا ها هو الغاز أنا كاينة حداك، نعطيك الغاز دابا نيت في البلاصة وبثمن رخيص وبالحالة الغازية ديالو، مغتحولو لا لسائل لا حتى شي حاجة. أمريكا لا، خصها دوز بزاف ديال المراحل ودوك المراحل كيرفعو من الثمن ديال الغاز. إذا الخطة ديال أن أمريكا تبيع الغاز ديالها كامل لأوروبا باش تحيد روسيا من الخط مخداماش هاد القضية هادي. هذا علاش مشاو فكرو في هاد الخط ديال باكو، قالو واخا حنا غنمشيو نديرو بحال روسيا. شنو غادي نديرو؟ غنشوفو كازاخستان، أوزباكستان، تركمانستان عندهم غاز طبيعي تقريبا بنفس الجودة ديال تركيا ديال روسيا عفوا، وغادي نقلوه من هاد البحيرة ولا البحر ديال قزوين وغيدوز من أذربيجان وغيدوز من جورجيا ومن بعد غيدوز من تركيا، ومن تركيا غيمشي لبلغاريا ومن بلغاريا غادي ندخلوه لأوروبا. لكن كما قلنا أنه روسيا مسكتاتش على هاد القضية هادي ومشات وبحثات ولقات بأنه في القانون الدولي كيف ما قلت كاينة واحد الثغرة، وهاد البحيرة ديال قزوين هادي قالوا لهم أنها راه ماشي بحر راه بحيرة. إذا هاد الدول كاملين بما فيهم روسيا اللي كتطل واحد شوية على هاد البحيرة حتى هي عندها الحق في هاديك البحيرة. وأكثر من هاد الشي هذا أنه روسيا مشات وخدات الغاز يعني الناتج السنوي ديال الغاز الطبيعي ديال كازاخستان ديال أوزباكستان وديال تركمانستان وديال أذربيجان كامل لمدة ديال سنوات كتشريه من عندهم كامل في العام، وكتشدو واخا هي محتاجاش ولكن كتشدو وكتعاود تبيعو، اللهم كتقول اللهم ناخدو من عندهم أنا ونعاود نبيعو على أنهم يبيعوه للدول اللي هي تابعة للولايات المتحدة الأمريكية ويدوزوه لأوروبا وفي الآخر أوروبا تخلى عليا أنا في مرة. إذا هاد الخط ديال اللي كان بالاتفاق مع أمريكا ما غاديش يخدم مزيان، حيت هاد الدول هادو كاملين تقريبا كاين اللي منهم تسحب في مرة من هاديك الاتفاقية، وكاين منهم بحال دابا مثلا أذربيجان قالت لأمريكا واخا أنا سنيت اتفاقية وحدة أخرى مع روسيا إلا شاط عليا شي حاجة غنعطيها ليكم. هاد المنطق ديال إلا شاط عليا شي حاجة مخدامش، يعني هاد الخط هذا واخا كاع يبنيوه راه بداو الأشغال ديالو ولكن مصالح حتى شي حاجة. إذا هاد الخط غادي نضربو عليه. نرجعو للخريطة ديالنا. إذا الخط ديال نابوكو شطبنا عليه مبقى صالح حتى شي حاجة،
شكون اللي كيبقاو عندنا؟ كيبقى عندنا المجرى الشمالي، وكيبقى عندنا الخط اللي مازال كيدوز من أوكرانيا، واخا راه كاين مشاكل مع أوكرانيا، ولكن هذاك الخط دوك الأنابيب ماشي شدوهم وحيدوهم، مازالين في بلاصتهم. وكما قلت أنه في 31 دجنبر في 2019 يعني العام اللي فات عاودوا جددوا الاتفاقية مع أوكرانيا، وبطبيعة الحال شكون المستفيد من هادشي هذا كامل؟ روسيا، أوكرانيا والدول ديال أوروبا. من بعد غادي تجي روسيا وغادي دير واحد الخط آخر اللي هو الخط الجنوبي. هاد الخط الجنوبي هذا كيجي من أوكرانيا من روسيا، وكيدوز من هاد البحر هذا اللي هو البحر الأسود، وكيمشي مباشرة لبلغاريا، وكيمشي لإيطاليا. نعاود نمسح هاد الخطوط اللي درت باش تبان لكم الرؤية مزيان. هو هاد الخط هذا اللي بالأزرق هو المجرى الجنوبي، جاي من هنايا، جاي من روسيا، ودايز في البحر الأسود وغادي لبلغاريا، ومن بلغاريا غادي يمشي لإيطاليا ودول وحدة أخرى اللي كاينين في أوروبا الشرقية. وهذا الخط هذا كمل الإنشاء ديالو، كيدوز حتى من اليونان، كمل الإنشاء ديالو راه خدام حاليا كما هضرنا عليه في المقالة. من بعد كاين خط واحد آخر اللي هو مكاينش في هاد الخريطة هادي، ولكن كان عندي خريطة واحدة أخرى بعدا ديال هاد المجرى الجنوبي، غادي نشوف واش كاينة نقدر نوريها ليكم. هي هادي، هذاك المجرى الجنوبي اللي هضرت لكم عليه هو هذا، كيجي من روسيا وكيدوز من البحر الأسود، كيدوز من بلغاريا، صربيا، هنغاريا، النمسا، إيطاليا، بطبيعة الحال حتى اليونان. كاين خط واحد آخر اللي تا هو تكلمنا عليه في المقال اللي هو الخط التركي الروسي، نشوفوه خريطة واحدة أخرى. أو ما يسمى بالسيل التركي. هاد السيل التركي ولا الخط التركي كيجي من روسيا، وبالضبط من أنابا، من هاد المنطقة هادي، وكيجي حتى لتركيا. هو راه مكون من جوج ديال الخطوط، هاد الخط الأولاني هو هذا اللي جاي من روسيا وكيدوز من البحر الأسود وكيدوز حتى لتركيا، وبالضبط في المدينة كوي، منعرفتش كتنطق بحال هكدا أولا لا. ومن بعد كيولي جزء واحد آخر من الخط اللي كيجي من تركيا وكيدوز لأوروبا. هاد الخط هذا كيدوز تقريبا سنويا 31.5 مليار متر مكعب من الغاز سنويا، هي اللي كيقدر يدوز من روسيا حتى لأوروبا مرورا بتركيا. وبطبيعة الحال كما قلت قبيلة نفس الحاجة اللي كتنطبق على ألمانيا في السيل الشمالي هي اللي كتنطبق على تركيا. فشي دولة كيدوزو منها مصادر ديال الطاقة، أهم حاجة أنه كيكون فيها استقرار، حيت ماشي من المصلحة ديال أوروبا ولا ديال روسيا أنه النظام اللي كاين في تركيا يتزعزع، يعني ميمكنلهمش يسمحو بأنه يوقع انقلاب أو تغيير النظام ديال الحكم في تركيا بواحد الطريقة اللي غتقيس المصالح ديالهم. وهادشي هذا غادي نشوفوه في بزاف ديال الدول، يعني تقريبا كاع الحالات ديال الاستقرار ولا ديال الزعزعة ديال الاستقرار كاملين كيبقاو مبنيين على شنو الدور ديال هاديك الدولة في مصادر الطاقة. إلا كانت تركيا كتعرقل المشروع ديال روسيا وكتعرقل المشروع ديال أوروبا، راه أكيد أن النظام فيها غيتبدل. ولكن ما حيت تركيا كتساند المشاريع ديال روسيا واللي أيضا كاين في أوروبا في هاد القضية ديال الغاز، راه مكاينش مشكل. المهم كيديرو انتقادات مرة لتركيا كيف ما العادة، حيت حتى هي ماشي عندها صفحة بيضاء، ولكن السياسة العريضة ديالهم هو أنها تركيا خصها تبقى دولة مجموعة، مخصهاش تقسم، خصها تبقى حليفة ديالهم بجوج بيهم. وكما قلت في المقالة أنه روسيا وتركيا عندهم بزاف ديال المشاكل مع بعضياتهم، خصوصا في ليبيا وفي سوريا، ولكن عارفين راسهم أنهم حيت كاينين قراب لبعضياتهم كما كنقولو حنا الجيران، عارفين راسهم أنهم بالسيف عليهم خصهم يلقاو واحد الحلول لراسهم، حيت ماشي من المصلحة ديالهم بجوج بيهم أنهم يدخلو في حرب، يعني من المصلحة ديالهم أنهم يلقاو واحد النقاط ديال التشارك، ومن بعد إلا كان عندهم نقاط ديال الاختلاف في شي دول وحدة أخرين ماشي مشكل، مادام أن هادوك المشاكل مكاينينش في الأراضي ديالهم. وغير تذكير أن تركيا كانت في البداية ديال الحرب في روسيا كانت طيحات طائرة روسية، وروسيا الرد ديالها مكانش مبالغ فيه كما تنقولو، حيت كانت عارفة بلي مخصهاش تخسر الدوسة مع تركيا، فقط كانت تهديداتهم أن هاد الخط هذا ديال السيل التركي غادي يحبس، وفعلا كانوا وقفوا الأشغال فيه يمكن واقيلا شي شهر ولا شهرين، ومن بعد طلقوها حيت كما تنقولو بحال قرصو ليهم ودنيهم وصافي. شنو الحوايج الأخرين اللي كنت باغي نوريكم في الفيديو هذا؟
هنا كاين عندنا واحد المبيان ديال الصادرات، عفوا ماشي صادرات، ديال الواردات ديال أوروبا من الغاز الطبيعي. هنا كنشوفو أنه النرويج كتعطيهم 29.4% من الواردات ديالهم، وكتجي في المرتبة الثانية من بعد روسيا اللي كتعطيهم 31.9 ولا قلت تقريبا 32%. كتجي الجزائر كتعطيهم 13%، وكتجي قطر كتعطيهم 8.7%، ومن بعد كاينة نيجيريا وكاينة دول وحدة أخرين اللي تا هما المساهمة ديالهم قليلة بزاف. وهاد 9.5% اللي بقات كاينة فيها حتى أمريكا، حيت حتى الولايات المتحدة الأمريكية كتصدر لهم الغاز، ولكن كما قلت مكيستوردوش بزاف حيت كيكون غالي بكل بساطة وكاين بزاف د المشاكل. إذا هنايا من هاد المبيان هذا كنشوف أن أوروبا صعيب أنها تخلى على الغاز الروسي، حيت راه تقريبا 31%. وشحال ما زادت روسيا من الخطوط ديال النقل ديال الغاز ديالها من روسيا لأوروبا، شحال ما هاد النسبة هادي غدا كتزاد، وشحال ما نقصو هادوك الخطوط شحال ما هاد النسبة كتنقص. وهادشي علاش داير اللعب كامل، لأنه روسيا كتحاول تزيد هادوك الخطوط، وأمريكا كتحاول دير العكس، يا إما كتعرقل الإنشاء ديال هادوك الخطوط بحال اللي دارت في الانقلاب ديال أوكرانيا، يا إما من بعد غنشوفو هادشي في الأجزاء القادمة غتبدا تمشي هي راسها يعني أمريكا وتقلب على بديل للغاز الروسي في دول وحدة أخرين، مثلا قطر اللي غادي نهضرو عليها غدا إن شاء الله. كاينة حاجة وحدة أخرى، معلومة وحدة أخرى، هي معلومة جانبية ماشي زعما شي حاجة، اللي هي هاد الخريطة هادي اللي كنشوفو فيها التوزيع الجغرافي ولا السكاني ديال الناس، وحتى هذا هضرت عليه في المقال. هنا كنشوفو أنه البلايص اللي بالخضر شحال ما كان هداك الخضر مغلوق، شحال ما هاديك المنطقة مفيهاش السكان بزاف، وشحال ما كانت الكثافة السكانية كثيرة بزاف كنلقاو هداك اللون غادي كيولي مغمق بحال هكدا. دونك هنا كنلاحظو أن المنطقة الغربية ديال روسيا هي اللي فيها بزاف ديال الناس. علاش؟ كما قلت لأن فيها مصادر الطاقة وقريبة لأوروبا، لأن الحدود ديال روسيا مع أوروبا كاينين في هاد المنطقة الغربية من روسيا، واللي هي كتلاقى مع المنطقة الشرقية من أوروبا. وهاد التقسيم هذا والتوزيع الجغرافي هذا طبيعي جدا. علاش؟ لأن الناس بطبيعة الحال هاد المناطق هادو باردين بزاف، ولكن غير قضية أنه باردين مكاينش فيهم نشاطات اقتصادية مهمة. الناس كيتبعو البلاصة اللي فيها رواج كما تنقولو. هاد القضية يمكن نطبقو على أي دولة كتلقى شي مدينة فيها الخدمة بزاف ولا فيها الزراعة بزاف، الناس كاملين كيهاجرو لديك المدينة وكترتفع فيها الكثافة السكانية. دونك الناس اللي غيسولو يقولو حقا علاش روسيا كتصدر ولا كتهتم بأوروبا أكثر، علاش متصدرش للصين؟ بطبيعة الحال حتى هي كتصدر للصين ولدول في آسيا وحدة أخرين بطرق وحدة أخرى غادي نهضرو عليهم في مقالات وحدة أخرين، ولكن الأولوية ديال روسيا هي أوروبا لأنها هي اللي قريبة ليها بزاف، وحتى الحقول ديال الغاز كاملين كاينين في هاد المناطق هادو. كنتمنى أنني في هاد الفيديو هذا نكون شرحت لكم تقريبا قاع الحوايج اللي هضرنا عليهم في المقال، ونتسناو المقال اللي غادي يجي غدا إن شاء الله، اللي غادي ننتقلو فيه من المنطقة ديال أوروبا وغادي نمشيو للمنطقة ديال الشرق الأوسط، وغنشوفو الولايات المتحدة الأمريكية شنو جالسة كدير تما باش تضرب الخطط ديال روسيا في التوسع ديالها في خطوط النقل ديال الغاز. إلى اللقاء.